البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نوريكم واحد المنظر زوين، واحد الطبيعه زوينه. ها هي طبيعه زوينه، فيها الطبيعه، فيها الجبال، فيها كلشي فيها. انا خارجه كندير سبور الصباح، كنتمشى، قلت غادي نصور لكم الطبيعه زوينه. هي فيها نصور لكم الجبال اللي كاينين في بركان. ها الطبيعه، ها الليمون، ها واحد المنظر زوين كاع بزاف. غير اللي ما بغاش يخرج يتمشى، كنوجه تحيه للبنات بركان اللي جالسين ما كيخرجوا ما كيتمشاو وحدهم. واحد الطبيعه زوينه بزاف، الناس محرومين من هاد الطبيعه، كتشجعك بزاف على السبور. البنات خدوا ساعه من الوقت ديالكم، ولا غير نص ساعه كل صباح، وخرجوا تمشاو اللي صيفطوا وليداتكم المدرسه. ها هما الجبال زوينين، نتمنى يكونوا يبانوا بعد شويه. كاينه الساقيه، ها هي كاينه الطبيعه زوينه. هي كاينه الطبيعه، راح تعكزي، ولكن الا ولفتي غتبداي تخرجي، خصك غير تولفي. كاين واحد الجبال زوينين، وكاين واحد الطبيعه زوينه. نتمنى يكونوا هاد الجبال يبانوا لكم. ها هي الطبيعه، ها هو الغرس ديال الليمون، ها هي الساقيه، ها هي الطريق اللي كنتمشاو فيها.
ايوا ها هما المناظر زوينين، غير اللي ما بغاش تخرج وتمشى تاخد نفس جديد وتهرس الروتين. واحد الساقيه ديزا زوينه فنه، واحد الجو زوين والله. اللي ولفت ما تقد تبرك، تولي يوميا تخرج، حيت انا كنت تنعجز، ولكن ملي شفت هذا المنظر، المنظر زوين تاخدي فيه نفس جديد. ايوا كاين واحد الجبال زوينين، واش غادي يبانوا لكم ولا لا؟ راني بعيده عليهم شويه، نتمنى يبان لكم. المهم كاين واحد الطبيعه زوينه زوينه بزاف بزاف بزاف. احنا كنتمشاو، ها الطريق اللي كنتمشاو معاها، واخا اليوم راه ما تمشيتش مزيان، صورت ما تمشيتش مزيان. والناس كيتمشاو تبارك الله، الدنيا عامره، ما قديت نصورهم، الدنيا عامره بالناس كيتمشاو. دابا مع العطله يبداو يخرجوا وليداتهم ويخرجوا هما، ومع هذا الجو ديال فصل الربيع. نتمنى تعجبكم هاد الطبيعه، ودعموني بزير لايك وشاركوا في قناتي، وشكرا.